السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير. فكرة الفيديو النهاردة بكسر بيها الروتين شوية بتاع القناة، وحبيت اعمل حاجة مترقعة شوية. عملت الميك اب ده كله من الباليت بتاعة الروج بتاعة انستازيا. تعالوا نشوف كده انا عملت اللوك ازاي. هي حركة مجنونة شوية، لكن حبيت اعمل بيها تحدي عشان اوصل بس للبنات ان اي برودكت موجودة عندك او اي حاجة موجودة عندك، لو انتي بتعرفي تعملي ميك اب حلو هتطلعيه باي حاجة موجودة عندك. اول حاجة اخدت لون اسود غامق وخلطته بلون بني، وابتديت ارسم بيه الحواجب. بعد ما خلصت رسم الحواجب هو نفس الطريقة، اخدت اللون الابيض واللون الاصفر واللون اللي شوية على نود ده، خلطتهم على بعض علشان يدوني زي لون الكونسيلر، ونضفت بيه الحاجب. الحتة بتاعت الحاجب للأسف اتقطعت يا بنات كلها، ف يعني حذفتها غصب عني ومش مشكلة. انا كده كده قلت لكم على الحاجات اللي انا استخدمتها. نضفت كمان الحاجب بنفس الروج، وكمان هدمجه علشان يبان ان هو طبيعي كده زي لون الجلد. بعد كده اخدت اللون الاسود وابتديت اعمل الاي شادو يعني بالروج. برضو اخدت اللون الاسود وابتديت اعمل بيه الخط بتاع الكات كريز ودمجته كويس. وبعد ما دمجته حطيت عليه لون تاني على اورنج كده علشان يبقى زي اللون الانتقالي، او على لون مشمشي شوية. حطيته فوق اللون الاسود برضو ودمجتهم على بعض. كان الشغل بيه صعب بصراحة، كنت أول مرة أشتغل بحاجة كريمية كده على طول. الألوان بتاخد بت... وقت عشان تندمج وبتفرش مني كده. بعد كده أخدت اللون الأبيض وهبتدي أعمل بيه الخط بتاع الكات كريز، وظبطته كده على قد ما أقدر، ظبطت بيه الرسمة. وبعدين فردت اللون الأبيض كله على الجفن المتحرك، ودمجته على قد ما اقدر علشان ما يبقاش متكتل كله في مكان واحد. دمجته بالراحة بطريقة كده طبطبة كده علشان ما يتمسحش معايا في الفرشة. اخدت اللون الاسود تاني ورسمت بيه الايلاينر. طبعا كل ده من نفس الباليت يا بنات، هي نفس باليت بتاعة الروج. بعد ما خلصت الرسمة بتاعة الايلاينر، اخدت الفرشة بتاعت المسكرة دي طبطبتها على اللون الاسود كده وحطيتها زي مسكرة على الحواجب. اخدت بعد كده اللون الابيض واللون الاصفر واللون الزهري شوية علشان اعمل بيهم زي كوريكت اكنسل بيه الهالات. وبعد كده اخدت اللون الابيض بس عند مدمع العين كده عشان اعمل بيه اضاءة. ما كنتش عارفة اظبط الالوان قوي لكني ظبطتها في اخر اللوك. اخدت اللون الاسود تاني ومشيت بيه على خط الرموش السفلي كأنه كحل، يعني باقي الكحل. وبعدين اخدت نفس اللون الانتقالي اللي فوق ووزعت بيه اللون الاسود تحت العين. بعد كده اخدت رموش وركبتها. وبعد كده عملت العين التانية، وجه دلوقتي وقت الوش او باقي المفروض اعمل فاونديشن. اخدت اللون الابيض واللون الاصفر واللون النود وخلطتهم ببعض كويس، وبعدين حسيتهم ناشفين قوي، حطيت عليهم نقطتين من الزيت وقلت علشان يندمج يعني يبقى اسهل على الوش ما يعلقش، بالذات لان الارواش بتاعت انستاتيا دي مات. وبعدين دمجت الروش كله آه، كفاونديشن على الوش، واللي استغربت منه انه عجبني بصراحة. التغطية بتاعته كانت كويسة وعجبني بصراحة. وبعد ما وزعته على كل البشرة اخدت اللون اللي على اورنج شوية، استخدمته كبلاشر. وبعدين حطيت الروج من نفس اللون بتاع البلاشر. حطيت نفس الروج من نفس البلاشر وعدلت الايلاينر لانه كان طابع مني طبعا لانه كريمي كله.
وبس كده عملت لوك كامل بالبالت بتاعه انستازيا بتاعه الروج. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو حبيتوا اعمل الفكرة ديت على انواع تانية من الميك اب سيبولي تحت في التعليقات. سلام عليكم ورحمة الله.